وقد قال العلماء رحمهم الله تعالى إن التقوى كالإيمان درجات، فليست التقوى عند الناس سواء، بل إن المرء في يوم يكون متقيا أكثر من يوم، وفي يوم ينقص تقواه وفي آخر يزيد. فالتقوى تزيد وتنقص بحسب ما وقر في القلب وما حدث من أفعال الجوارح. فاتق الله عز وجل حيثما كنت، فيما يتعلق بأفعال قلبك، وفيما يتعلق بما يفوه به لسانك، وفيما يتعلق بما تفعله جوارحك. وأعلم الناس بصفة التقوى هم أعلمهم بشرع الله عز وجل وأعلمهم بالله. الأعلم بالله يتعلق قلبه به سبحانه وتعالى، والأعلم بشرع الله هو الأحفظ لجوارحه ولسانه، فلا يتكلم ولا يفعل إلا ما يرضي الله عز وجل، أو على أقل أحوال التقوى لا يفعل شيئا يغضب الله سبحانه وتعالى. فتعلم العلم، فمن تعلم العلم هو الذي عرف تقوى الله عز وجل. ولذلك هناك تلازم بين التقوى وبين العلم. أين ذاك؟ في قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فإني أعلمكم بالله وأتقاكم له. والواو تقتضي مطلق الجمع كما قال العلماء رحمهم الله تعالى، فدل ذلك على أن العلم بالله وبشرعه مقتض لكثير من الناس إلا المنافقين، مقتض لتقوى الله سبحانه وتعالى.